الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أيها رب العالمين يا أكرم الأكرمين يا أحكم الحاكمين يا رحمن يا رحيم يا ذا القوة المتين يا ذا الجلال والإكرام. مولانا المتكرم صلاة يبشر ومن اجتمل التمام إكراما بنفر أي الأحكام على تطيع جبل التمام جنوجنا فكشف ونسكرك بلا سائر قادم كبرا شما أستغنى تكت وقت تسمى ومن اجتمل شما أستغنى مدمعا كلها أي النبي شكرا قربنا إلى فضيك قد تزيد أبنا وتفضل الدماء لذلك يا ولدك وجمع شمست بنهبل معاه كلها أي الأحكام مدر كتابات يرشد شغل بنهب معاه كلها شمست وصل مدرك معاه كلها ألا مدرك الرحمن نعزم فرماه أي اللهم مدرك الرحمن نعزم فرماه أي الأحكام لا تكشرين تربط ونسى الله بشكر شكر وكذلك أي الله تبعزا وضمتك ونهجاي وذكرتك ونهجاي أي الله أمد البرطم الرحمة الاشتراز الفرمان أي الله قد رحمة الاشتراز الفرمان أي الله رحمة الاشتراز الفرمان أي الله ذكرتك ونهجاي ونهجاي اللهم اسقنا اللهم اسقنا اللهم اسقنا اللهم اغثنا غيثا مغيثا مريئا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل أي لكم بالاستكان زي استعاذة الرسول الله أي الذي استعاذة الكرم ومسيك استدقى ونحجاي أي الذي استرحمة الكرم ومسيك استدقى ونسبك جاي أي الأحباب نحن الفقراء وأنت الغني الحميد الوحيد أي الذي استدقى ونسبك استرحمة الكرم جاي أمرك رحمة الكرم والبرناز الفقراء أي الأحباب رب العالمين أي الله شكرك عذاب ومصدر مصيبتك حفاظة صلوات أي الأحباب أمرك بأهل كرمه ستشكر جلدك কষ্ট দিও না আমাদের মাসুম কষ্ট করছে আল্লাহ মেহরবানি করে ছোট জন্য মাসুম বাচ্চাদের রসিদে হলো আয় আল্লাহ রহমতের দৃষ্টি হাসিল ফরমাও আয় আল্লাহ রব্বুল আলামিন আয় আল্লাহ আমাদের মধ্যে যারা অসুস্থ সবাই আজলা কামনা নসিব ফরমাও সকলকে জটিল মরিদের উপর মুসিবত থেকে হেফাজত ফরমাও সুস্থতার জন্য বাকি জীবন তোমার ইবাদত বন্দেগী করার তৌফিক নসিব ফরমাও আয় আল্লাহ اللهم اسقنا اللهم اسقنا اللهم اسقنا اللهم اغثنا غيثا مغيثا مريئا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل أي الأحباب رب العالمين أي اللهم المعاقب أخي رسول المستقيم وسيد القول البشر عليه هذا يكون ذكر مخرج ورحمة والفضل لنا وقال بجنة كفر لنا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك
اللهم إنا نعوذ بك من جهل البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجزام ومن سيء الأسقام. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين ورحمنا معهم برحمتك يا